بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم أصدقائي ورحمة الله وبركاته. اليوم حبيت أطلع عليكم بفيديو جديد وسريع، الوصفة حلا سريعة صحية خالية من الجلوتين وبدون سكر، كله طبيعي. فاستخدمت هنا تفاحتين وبيضة ومبروش جوز الهند، ملعقة صغيرة من ال baking powder وملعقة صغيرة من الفانيلا وملعقة كوب من الكاكاو ال powder. هذه كل المكونات اللي أحتاجها مع قليل من حليب جوز الهند. وهنا قطعت التفاح بعد ما قشرته وبديت أضيف المكونات بالمحضرة. طبعا بالنسبة لكم تقدرون تستخدمون أي حليب أنتو تفضلونه، لكن أنا هنا استخدمت حليب جوز الهند بنسبة بسيطة جدا حتى لا تكون العجينة ثقيلة، باعتبار أنه أنا مستخدمة فقط بيضة واحدة. صار لي القوام بهذا الشكل بعد ما خلطته بالخلاط. وطبعا أكيد راح أجهز البايركس بعد ما أدهنه بزيت. هنا استخدمت أنا زيت الزيتون، وراح أدخله مباشرة إلى الميكروويف. بالنسبة لي استغرق 8 دقائق لأن الميكروويف عندي حرارته ضعيفة، لكن أنتو 3 إلى 4 دقائق أعتقد تكفي. هنا مباشرة بعد ما طلعتها حبيت أراويكم النتيجة. فهنا حارة ما قدرت أقلبها، شوفوها بهذا الشكل، لذيذة وخالية من الجلوتين وخالية من السكر الصناعي وصحية إن شاء الله وسريعة، وأتمنى تجربوها. وأتمنى أصدقائي دعمكم للقناة حتى نقدر نستمر بوصفات جديدة إن شاء الله تعالى. لاحظوا هذه الكيكة بعد ما قطعتها، أتمنى تعجبكم وأتمنى تجربوها. وهذا كل اللي عندي وسلامتكم.